السيدات والسادة الزملاء الأعزاء، أهلا وسهلا بكم. هنتكلم النهاردة في موضوع غسل الأموال. حقيقي من الموضوعات المهمة جدا جدا جدا، سواء على نطاق القضائي والنطاق الجنائي أو سواء على النطاق الاقتصادي. موضوع غسل الأموال في بعض الناس بتردد كتير قوي كلمة غسل الأموال وقضية غسل الأموال والماني لاندري والبلاك ماني، إنما ما تفهمش إيه هي المعاني العميقة لهذا الموضوع المهم. أولا خلينا نرجع كده شوية لورا ونشوف إيه هي أصل جريمة غسل الأموال، وليه حكاية الغسل دي؟ يعني ليه موضوع الغسل دوت ليه مرتبط بالمسألة دي؟ في الحقيقة في عشرينات القرن الماضي تقريبا 1920 1930 كانت وجدت عصابات في الولايات المتحدة الأمريكية. العصابات ديت كانت تخفي أموالها من خلال مشروعات خاصة بمغاسل الملابس والمسائل بالشكل دوت. يعني كانوا يعملوا مشروعات خاصة بالمغاسل ويخفوا فيها فلوسهم المتحصلة عن جرائم، عن أعمال غير مشروعة، عن المسائل دي، فيحطوها في المغاسل فتبقى ترجع فلوس نظيفة. فمن هنا تم الاتفاق على تسمية الأموال القذرة اللي هي بتتغسل بغسل الأموال. يعني هو ده عشان ببساطة شديدة ده التسمية التاريخية لموضوع غسل الأموال. ولكن دلوقتي المواضيع تطورت بشكل كبير جدا. خلينا الأول نتكلم ببساطة عشان الناس كلها تفهم ايه هو مصطلح غسل الأموال. غسل الأموال يعني أنا تحصلت على أموال من مصادر غير مشروعة. طب يعني ايه مصادر غير مشروعة؟ يعني أنا تحصلت على فلوس من مخدرات، تحصلت على فلوس من تجارة سلاح، تحصلت على فلوس من كازينوهات قمار، تحصلت على فلوس من أعمال منافية للآداب العامة زي شبكات الدعارة وشبكات الآداب، واللي هم بيتم عملهم بشكل دولي، مبالغ طبعا هائلة. تحصلت على أموال من استغلال نفوذ واستغلال وظيفة، الرشاوي اللي ممكن تدفع بمئات الملايين. تحصلت على أموال من أعمال غير مسموح لي إن أنا أقوم بيها، بالاستيلاء على أموال دولة، بتسهيل أعمال مشبوهة. طبعا كل هذه المبالغ اللي بالمناسبة بتعد جرائم غسل الأموال أو قيمة الأموال الغير نظيفة اللي بتضيف العالم كله بتيجي في المرتبة الثالثة بعد العملات وبعد البترول. بتيجي المبالغ اللي خاصة بغسل الأموال عشان تعرفوا قد إيه حجم المشكلة اللي هو مش بسيط. موضوع غسل الأموال طبعا موضوع يؤثر على الاقتصاد الوطني للدولة ويؤثر على الاقتصاد العالمي كمان. عشان كده من الأهمية بمكان إن تكون مسألة غسل الأموال فيها تعاون قضائي دولي، مش بس تعاون قضائي دولي، تعاون على مستوى أجهزة الشرطة في العالم كله. لأن من يقومون بمسألة غسل الأموال دول مش واحد هيسرقوا قرشين ويخبيهم في حتة وخلاص، لا، دي عصابات دولية منظمة، وعلشان كده بيعدوا
جريمة غسل الأموال من الجرائم المنظمة. جرائم منظمة ليه؟ لأن دلوقتي أنا ممكن من خلال تليفوني اللي أنا ماسكه في إيدي ده، نايم معاه قايم بيه، بتكة لا تأخذ سوى ثانية أو ثانيتين أحول 100 مليون دولار تحويل في ثانية من خلال العملات الرقمية. أنا أقدر إن أنا بلايين الدولارات تقدر تتحول من دولة لدولة تانية. أنا من خلال التجارة الغير مشروعة أنا أقدر أقيم مشاريع، وداخل بقى غسل الأموال بقى في إيه؟ في النوادي الرياضية، وداخل في النوادي الترفيهية، وداخل في المشروعات الوهمية، وداخل حتى في السهرات اللي بتتعمل والاحتفالات. يعني ممكن مثلا جمعية ما مسمية اسمها جمعية مثلا واخدة شكل ان هي جمعية غير هادفة للربح، تعمل حفلات عيد ميلاد وتعزم فيها علية القوم وتعزم فيها المشاهير، وتلاقي فيها هدايا بتفوق ملايين الدولارات، بال2 وال3 مليون دولار الهدية الواحدة، على اساس ان هي هتوزعها على مين؟ هتوزعها على الضيوف اللي هم هيحضروا هذا الاحتفال. ساعات خواتم سوليتيه والمازات، عربيات غالية جدا. وبعد ما الحفلة تنتهي يتم إعادة الهدايا الثمينة جدا ديت لأصحابها. وطبعا لما أنا برجع حاجة لمحلات من المحلات الغالية ديت بيديني شيك عشان استلم المبلغ بتاعي من البنك، يبقى الفلوس اتغسلت هنا. مئات الملايين بتتغسل بالطريقة دي. ده في بعض الجمعيات، وكانت قضية موجودة عندنا، كانت بتعمل في الشهر الواحد 10 أعياد ميلاد، وساعات رولكس دي كانت أقل حاجة، وهدايا فخمة جدا، وبيتم طبعا إعادة هذه الهدايا مرة تانية. مش بس كده، ده في مشروعات بتقوم على بيع الأجهزة المعمرة للمواطنين بإقساط. يقول له تعالى أنا مش هاخد منك فايدة كبيرة، هاخد منك فايدة بسيطة جدا، وبالفايدة البسيطة جدا ديت طبعا بيتاخد كمبيالات وشيكات وإيصالات على الناس دي، بتخش تتحصل من البنك بالفلوس اللي اتغسلت. إذن موضوع غسل الأموال من الجرائم اللي من الصعوبة بمكان إن يتم اكتشافها، لأن هي جرائم معقدة جدا، معقدة للغاية. بتلاقي بيدخلوا موضوع جوه موضوع جوه موضوع جوه موضوع، وفي النهاية تلاقي الفلوس في البنك بتطلع من الناحية التانية مغسولة، وبتشتغل برضه في نفس المسائل اللي خاصة بيه، سواء كانت مخدرات أو سواء كانت تجارة سلاح أو سواء كانت تجارة دعارة أو سواء كانت مسائل خاصة بيه بيزنس في رشاوي معينة. وطبعا الموضوع ده ساعات بيوصل إلى قمة الهرم عند الدولة. إزاي؟ يعني أنا مثلا واحد بشتغل في مخدرات أو بشتغل في تجارة سلاح، بيتم عمل حملات انتخابية، لا إما ليا أنا كواحد من هؤلاء الناس، أم لمجموعة أنا بستملها ليا. الناس ديت تكون أعضاء في البرلمان اللي هيسن قوانين، وأنا أدفع لي اتجاه قوانين معينة تخدمني أنا مستقبلا في النواحي الاقتصادية. فمافيا لا يستهان بها، ومافيا كبيرة جدا. في جاني سؤال مهم جدا، ويعني اعتقد صاحبه بيقول لي يعني انت مش هترد عليه. لا انا هرد عليه. فبيقول لي هل مكاتب المحاماة منها
من من الممكن ان يكون متهم في غسل الاموال؟ ايوه قولا واحدا، مكاتب المحاماه نقدر نقول ارض خصبه لغسل الاموال. ليه؟ لان انا كمحامي انا ما عنديش ليميت معين في اتعابي، ما عنديش سقف معين في اتعابي. السقف المعين اللي مش موجود دوت يخليني اعمل اتفاقيات باتعاب يعني باي الرقم إن كان، يخليني اعمل عقود لبنايات تصل ل 200 و300 و400 و500 مليون، وتتحول الفلوس على حسابي ويكون في اتفاق ما بيني وبين الشخص ده. طبعا موجود طبعا. طب وايه تاني؟ عيادات التجميل، عيادات التجميل المنتشره واللي هي واخده يعني صيت عالمي، ده فيها كتير جدا من غسل الاموال. المراكز التجاريه، النوادي الدوليه، نوادي الفوتبول جيم والمسائل اللي بالشكل ده بتبقى فيها في بعض اللعيبه بمئات الملايين، ايوه فيها غسل اموال. فجريمه غسل الاموال من الجريمه المهمه جدا، واللي مش بس مهمه، بتتطور تطور ملحوظ مع تطور التكنولوجي، هما الاتنين ماشيين مع بعض. طبعا انتوا عارفين البيتكوين والبلاك تشين السلاسل اللي ما حدش يقدر يتعقبها، لا بنك مركزي يقدر يتعقبها ولا ادارات مكافحه غسل الاموال في البلدان المختلفه تقدر تتعقبها، لان الموضوع بيخش فيه سريه عاليه جدا مع استخدام تكنولوجيا معقده جدا، فبتخلي الموضوع من الصعوبه انك انت تقدر انك انت تتعاقب جريمه بالشكل ده. التحويلات اللي بتتم ما بين الدول ومن بعضها استدعت ان يكون هناك تعاون وثيق ما بين هذه الدول، لان جريمه غسل الاموال عشان بس يعني تبقى الامور واضحه، مش ممكن دوله واحده تكافحها، ومش ممكن دوله واحده تتكلم على ان انا بلد خاليه من غسل. لا لازم تعاون، لان التحويلات اللي بتتم بين البنوك المختلفه، والتحويلات ديت لابد ان يكون هناك تعاون وثيق ما بين الاجهزه الامنيه في تلك الدول، ولابد ان يكون الموضوع متعلق ايضا بمراقبه للاجهزه الاقتصاديه اللي موجوده في الدوله، لان جريمه لا تتعلق بشخص، بتتعلق دائما بمجموعات، وهذه المجموعات لها حسابات ومصالح متفقة مع بعضها. يعني ازاي؟ يعني عمرك ابدا ما هتلاقي جريمة غسل الاموال بتتم من شخص لوحده، مستحيل. جريمة غسل الاموال دائما تتم وسط مجموعة، ومجموعة بينهم اتفاق ومعرفة تامة، وعلى هذا الاساس المجموعة دي بتشتغل وبيبقى ليها اتصالاتها ومعرفة في البنوك العالمية. وعشان كده يعني سويسرا على الرغم من قوانينها الكبيرة في هذه المسألة إلا أنها من الدول المتهمة بعدم التعاون مع اللجنة الدولية لغسل الأموال. حسابات كبيرة جدا بيتم وضعها ببصمة العين وبصمة الصوت، مفيش فيها أي بيانات على أي حد، والأشخاص ممكن أن يكونوا رؤساء دول، ممكن أن يكونوا رؤساء حكومات، ممكن أن يكونوا شخصيات معروفة وعريقة جدا في المجتمع، وعندهم حسابات بمئات الملايين محدش يعرف عنها حاجة. طيب هل غسل الأموال هي الأموال السوداء؟ لا، في فرق. غسل الأموال دي أموال قذرة بيتم غسلها عشان تخش في البنوك وتطلع من الناحية التانية أموال نظيفة. أما البلاك ماني
الأموال السوداء هي أموال متحصلة عن عمل، قد يكون هذا العمل عمل مشروع بس بخبيها عشان ما ادفعش عليها ضرائب. يبقى هنا أصبحت أموال سوداء ما دفعتش عليها الضرائب المستحقة. طبعا الضرائب ساعات بتوصل في بعض الدول ل 40 و50% كمان. فعشان كده الأموال السوداء بتختلف عن الأموال القذرة اللي هو غسل الأموال. هنتكلم في الحلقة اللي جاية عن ازاي انت كمحامي لما بيجي لك قضية غسل أموال تبدأ منين وتنتهي فين، عشان دي مسألة مهمة جدا. وقضايا غسل الأموال لأن هي بتقام من وحدة مكافحة الجرائم الاقتصادية اللي موجودة في وزارة الداخلية أو موجودة في شرطة كل دولة. وفي البنك المركزي طبعا بتبدأ من ان يبقى في تحويلات لازم تعمل الارم كده تنور. الشخص دوت لما بيحول 20,000 30,000 50,000 100,000، فوجئت ان جاي محول 10 مليون او جاي له على حسابه 20 مليون، فتيجي تعمل الارم كده عند المصرف البنك المركزي، يبتدي وحدة مكافحة الجرائم الاقتصادية في البنك المركزي تشوف ايه هي القصة وتبدأ تبحث في الموضوع. دي بتبقى البداية، وبتبتدي من هنا خيوط القضية اللي بتوصل بعد كده للمحكمة. يبقى هنتكلم على تفاصيل دقيقة جدا في الإعداد اللي ممكن يعده المحامي كدفاع عن موكله اللي هو متهم في جريمة غسل أموال. يبدأ منين وينتهي فين؟ طبعا المحامي، عشان في بعض الناس هتيجي تقول لنا ايه، طب انت ازاي يعني تدافع عن واحد في جريمة غسل أموال؟ نحن كالأطباء حينما نقدم علاجنا احنا ما بنحاسبش المريض انت عملت كده ليه وعملت كده فين، واذا كان ده حرام ولا اذا كان ده حلال ولا اذا كان ده قانوني ولا اذا كان ده غير قانوني. نحن نقدم مهنتنا فقط. ما عندناش زي ما المحكمة كده بتحاكم المتهم دون ان تنظر فيما هو خلف ذلك. احنا كمان كمحامين كده، عشان بس المسألة ديت نقفل عليها ومحدش يتكلم فيها تاني. وانت ازاي كمحامي تدافع عن تاجر مخدرات، وانت ازاي كمحامي تدافع عن واحدة مش عارف ساقطة، وانت ازاي. احنا نقدم مهنتنا كمحامين محترفين بغض النظر عما وراء هذا الموضوع. فالمسألة بالنسبة لنا احنا هي مسألة تقديم خدمة قانونية واضحة، وكل واحد بيقدر ان هو يحدد ايه هو الجهد اللي هيقوم بيه، واذا كان هيوصل من خلاله الى نتيجة ايجابية ولا هيقدر يرفض القضية من البداية. زي ما وعدتكم هنتكلم عن تفاصيل مهمة جدا في اي حد عنده ملف خاص بيه غسل الاموال، وتفاصيل عملية هتفيدكم في الدفاع. اشكركم شكرا جزيلا، وحتى نلتقي. السلام عليكم ورحمة الله، مع السلامة.